السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. بإذن الله النهاردة احنا هنعمل معانا الممبار الجميل ده. انا جبت الممبار وغسله كويس جدا وحط عليه ليمون. هو طبعا كان زي ما احنا شايفين التلج لسه موجود عليه اهو. انا مخرجاه من الفريزر واسيبه لحد ما يهدى خالص، ينزل الميه بتاعته. وبعد كده هعمل له بقى الخلطه الجميله بتاعته. عندنا بصل اهو وطماطم والرز، حتى 3 كوبايات رز. وعندي الخضره شبت وبقدونس وكزبره زي ما انت عايزه تحبي اللي تعمليه. خلاص، وهضرب بقى الطماطم وهشوف الطريقه بقى هنعمل ايه. والبهارات بتاعتك زي بهارات المحشي اللي انت عايزه تحطيها، حط البهارات كلها. وبحب انا اكتر بصراحه من النعناع، بيبقى جميل جدا. خلاص، ونشوف بقى ايه بعد كده هعمل ايه. ضربت الطماطم اهي، هنبدا بقى ننزل بيها. بسم الله الرحمن الرحيم. حابه تحطي صلصه معاها حطي. خلاص، وابدا اقلبها. هننزل بشرة البصل. بسم الله الرحمن الرحيم. عندي الخضرة اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. وعندي التوابل بقى ايه. عندي كركم معلقة صغيرة، فلفل اسود، بابريكا، كزبرة ناشفة، كمون ناشف، نعناع. انا بحب النعناع او بحب اكتر في النعناع، بيديله طعم جميل جميل جميل. خلاص، لاي خلطة محشي بحب اكتر في النعناع. وعندي ايه الملح. هنحط بقى بسم الله الرحمن الرحيم الخلطة الجميلة دي، وابدأ بقى ايه اقلبها كلها. وبعدين هضيف الزيت. عندي زيت اهو. عايزه حابه تحطي سمنه حطي زيت حطي، ده حسب ما انت ايه تحبي. بسم الله ما شاء الله، الريحه طالعه يا جماعه تحفه تحفه تحفه. التوابل مع بعضها كلها، بالنعناع بالكزبره بالكمون بالفلفل بالخضره اللي محطوطه، ريحتها وهميه بجد. هنبدأ بقى بعد كده هنسمي الله بقى ونبدأ ايه نقعد نحشي. يلا بينا بقى نعمل نحشي بقى الممبار. انا بجيب طبق بحط فيه الخلطة بتاعتي حبة بحبة كده. ليه بقى؟ عشان لو اتبقى شوية رز من هنا ممكن اعينهم يبقوا نضاف وما يبقاش فيهم اي حاجة. هنبدأ بقى نجيب الممبار بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. طبعا بعد ما نضفناه تنظيفه بصي فله، افتحه كده، احط الصباعين بتوعي كده اهو وفتحاها، وابدا ايه هدخل. وفي طريقه تانية كمان ممكن افتح كده اهو، فاتحه بالصباعين الاتنين وبصبع اللي هو جنب الصبع الكبير ده هعمله كده. انا ده بحشي الطريقه دي في الحمام.
ممكن انت تقصريها وتخليها على قد كده حسب ما انت حابه بقى الطول اللي انت حابه تعمليه. اها، يا تفتحها بالصباعين كده وتدخلي الرز كده، او تفتحيها كده وبالصباع اللي هو جنب صباعك الكبير ده تدخلي كده. فانا بحس ان الطريقه اللي انا بعملها التانية دي هي اللي بتبقى سهله عليا، تسهل عليا اهو. خلاص يا حبايبي، وتفرديها بقى، ما تملهاش قوي عشان بحيث ان هي ايه ما ينفجرش في قلب الميه. ناخد واحده تانية معاكم، وانا جايباه من اللي هو الايه الوسط، مش الرفيع قوي ولا التخين قوي، انا بحب الوسط ده انا بحبه. وكلمتين كده نصيحة لوجه الله، الامهات اللي هي عندها الاطفال لسه صغيرة في المدارس وكده، ما تسيبيش الموبايلات مع ولادك طول الوقت. وبعدين لازم برضو يبقى فيه رقابة، يبقى عارفة ايه الاطفال بيبقى عندهم حب استطلاع، عايزين يتفرجوا على حاجات كده ولا كده، لا لازم ابقى متابعاهم اشوفهم. مش زينا زمان، لا كان فيه موبايلات ولا كان فيه الكلام ده، وكان الاهالي كلها كده في احترام وفي ادب. دلوقتي بقى ما عادش فيه اخلاق ولا فيه اي حاجة. لازم نعلم ولادنا الاخلاق ونتابع، ما نسيبش التليفون معاهم 24 ساعة، لا كل واحدة تبقى تتابع ولادها، تشوف هو بيتفرج على ايه، تبقى قاعدة جنبه تشوفه، ومش سايباله الموبايل كده والباب مقفول عليه ويلا يتفرج على اي حاجة. لا يا ولاد، لا، حافظوا على ولادكم ونرجع للقيم والاخلاق اللي احنا كنا فيها قبل كده. زي ما احنا شايفين اهو. بس وخلاص بقى هنضفه، وبعدين لما الميه تتغلي هسقطه بقى ايه فيها. ثانية واحدة اغسل ايدي. هنعمل بقى مع الممبار، هعمل كباب حله. جبت اللحمه قطعتها مكعبات صغيره كده زي ما احنا شايفين، حطيت عليها بصلتين 2 بشرتهم، وملح وفلفل، ولو عندك بهارات فراخ حطي خلاص. وبعدين نقعتها 2 ساعتين في قلب التلاجة. وبعد كده حطيت عليها بقى معلقه عسل اسمر كبيره، بتدي طعم خرافه للحمه. وتنتني حطيت معلقه سمنه كبيره، وتنتني اشوح فيها بقى لحد ما ايه ما بقت على يا دوبك على السمنه اهي. جابت الميه بتاعتها، وبتني اديها تشويحه جامده كده. ممكن تبشري معاها طماطمايه عشان مثلا تغير اللون بتاعها شويه، تبقى غامقه شويه براحتك خلاص. وبعدين هبقى اقفل عليها بقى. بعدين عندنا الميه اهي بتاعت الممبار هتتغلي، وبعدين هسقط بسم الله ما شاء الله. خلصت الممبار كله اهو، وهبدا بقى ايه اسقطها في الميه المغليه. حطيت الميه عليها يا دوبك غطيت اللحمه بس كده، وبعدين هقفل عليها بقى
واسيبها بقى ايه تدي مع نفسها كده لحد ما تستوي. هي بتقعد في الحله نص ساعه. زي ما احنا شايفين الميه اتغلت. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدا نسقطه فيها. واما اخلص بقى باذن الله هوريه لكم. ايه رايكم بقى في الجمال والحلاوه ده؟ وحطيت بقدونس، عملت بقدونس، ربطة بقدونس قطعتها وبعدين حطيت الفحمايه فيه وكده. خلاص بقى، يلا سلام. حطيت عليها صلصه وهبدا بقى احطها بقى في الصينيه. بسم الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايكم بقى في الشكل العظمه ده؟ عظمه على عظمه يا منون. ايه رايكم؟ بألف هنا يا رب للي هياكل. وشايفين الجمال والحلاوه. وما تنسوش اللايكات. واقول لكم ايه، اترككم في رعايه الله وامنه وحفظه، وانتظروني في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.